إخوة الإيمان، خلق الله الإنسان وزوده بكل ما يلزم في هذه الحياة، وأعطاه غذاء للعقل وغذاء للروح وغذاء للجسد، وبين له الطريق ووضح له السبيل. وقد ظهر كل ذلك جليا في آيات القرآن الكريم وفي آي الذكر الحكيم. وصلنا إلى تفسير سورة النحل حيث قال تعالى: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. نعم، أتى هذا الأمر الجلل، أتى هذا الأمر الخطب، سواء على مستوى الفرد أم على مستوى الأمم. أصدر القرار، أبرم الأمر، وبقي التنفيذ، وبقيت المسألة مسألة وقت. فلا تستعجلوا العذاب، فلا تستعجلوا العذاب، وإنما استعدوا لذلك، وإنما قوموا بالعمل. يوم بيقولوا له للطالب تحدد موعد الامتحان، شو معناته تحدد موعد؟ يعني خاف ارتجف؟ لا، معناته دروس، معناته استعد، معناته هيئ نفسك إلى هذا الامتحان. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى. فالله عز وجل لا يكون منه نقص ولا يكون منه عيب، ومنزه، فهو ينبهنا ويحذرنا ويهيئنا ويبين لنا الطريق. فسبحانه أن يصدر منه شيء لا يتناسب مع هذا الكمال، أن يصدر منه شيء لا يتناسب مع هذا الجلال سبحانه وتعالى عما يشركون. فكل ما ينسب إلى الله من المثيل أو الشريك أو الولد أو أي شيء، اليوم بس محتارين كيف نجعل الإله بشر، وبالمقابل كيف نجعل من البشر إله. يعني متناقضة عجيبة وعجيبة جدا، تدل على بدائية في الفكر، وبدائية في الفهم، وبدائية في الاستيعاب لحقائق الأمور. وهذا منتشر بشكل عام وخاصة في أوساط المتدينين. فأتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. فالله عز وجل الذي بين أنه صدر الأمر، ممن صدر هذا الأمر؟ من هو الذي أصدر هذا الأمر؟ من هي الجهة التي أصدرت هذا الأمر؟ ما هي إمكانياتها؟ ما هي ملاءتها؟ ما هي قدرتها؟ يعني اليوم الكلام مو المهم، الكلام المهم مين يصدر هذا الكلام. إذا قال لك واحد بكرة عطلة، مين قال لك؟ قال والله شفت ولد صغير ماشي قال بكرة عطلة. يعني هذا قد يكون عم بيمزح، عم بيلعب، أما بيقول لك لا والله أنا لقيت على موقع كذا الحكومي إنه بكرة أصدروا إنه والله بكرة عطلة لأن كذا أو كذا أو كذا. فاليوم ممن صدر هذا الأمر الجلل؟ أول شيء الله عز وجل أعطانا هذه الحالة، ثم بين لنا من الذي ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. فالله يصطفي من الأنبياء، الله يصطفي من البشر رسلا، ويصطفي من الملائكة رسلا. وهذا الاصطفاء والاجتباء مستمر إلى يوم القيامة. يعني الأنبياء والرسل كما نذكر دائما هو مقام انتهى، كمقام النبوة وكمقام الرسالة. أما المهام، أما الأعمال فهي مستمرة إلى يوم القيامة. ينزل الملائكة بالروح من أمره. فهذه الروح هي روح الوحي، هذه الروح التي بها حياة الأفراد، هذه الروح التي بها حياة النفوس، هذه الروح التي بها حياة القلوب، هذه الروح التي بها حياة القلوب والعقول والنفوس والأرواح والأفراد. فإذا حي الفرد بعقله وروحه ونفسه كانت هذه الروح حياة للأسرة، وكانت هذه الروح حياة للمجتمع، وكانت هذه الروح حياة للأمة. فالله عز وجل ينزل الملائكة بالروح، سواء كانت هذه الروح هي روح الوحي إلى الأنبياء والرسل، أم هي الروح التي تحمل النور الإلهي وتحمل العلم الإلهي وتحمل العلم اللدني، فهي خير بخير بخير، هي خير كلها، هي هداية كلها، هي نور كلها، هي صلاح كلها. وهذا لا يكون إلا بأمر الله عز وجل. ينزل الملائكة
من روحي من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا. أن إيش؟ أن أنذروا، الإنذار. طيب هن الحقيقة عندهم مهمتين، عندهم مهمة التبشير ومهمة الإنذار. ليش قدم الإنذار؟ ليش؟ قال لأن الإنذار دفع الضرر أولا، واحد تدفع عنه الضرر، واحد بتقول له أنت جايك دفعة مصاري، بينما واحد تاني بتقول له انتبه راح يوقع الحيط عليك. فأول بتنبه الأولاني، أول شيء الإنذار لأن أصحاب يلي ما حيستمعوا لهذا الإنذار سيكون نصيب الهلاك، سيكون نصيب جهنم وبئس المصير. فأولا التنبيه، أولا الإنذار، أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، أنه لا إله إلا أنا. هذه العبارة يا أحبابنا، لا إله إلا الله، التوحيد، رسالة الأنبياء، رسالة الرسل، القاعدة التي حملها الملائكة إلى بني الإنسان. هذا الإنذار وهذا التوجيه وهذا التنبيه، أن أنذروا، أوعكن كل شيء إلا هي، كل شيء إلا إيش؟ كل شيء إلا التوحيد. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ما في رسول، ما في نبي، ما إلا شو أوحى الله إليه؟ أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا أنا فاعبدون. فهذه حقيقة الديانات، هذه محور الديانات، هذه الرحى والمركز التي تدور حولها كل الديانات. للأسف اليوم عم نختلف على أمور كتير تانية. اليوم أبناء الديانات مختلفين، أبناء الديانة الواحدة مختلفين إلى مذاهب وجماعات، أبناء الجماعة الواحدة والمذهب الواحد مختلفين. فاختلاف اختلاف اختلاف، تمزيق. نحن اليوم كأهل الأرض بحاجة إلى أن نعود إلى حقيقة، بحاجة كل أهل الأرض أن نعود إلى حقيقة نتلمس بأرواحنا، نكتشفها بعقولنا، نفهمها بعلومنا. شو هي؟ أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، لا إله إلا الله. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فالتوحيد يا أحبابنا، التوحيد هي ملة الأنبياء، هي ملة الرسل، هي دعوة كل من أرسله الله عز وجل إلى بني الإنسان. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. هذه رسالة النبي عليه الصلاة والسلام إلى كل أبناء الأمم في الأرض. هذه الرسالة، هيك فحوى هذه إيش؟ الرسالة التي خلدها القرآن الكريم نصا يتلى ويتعبد بتلاوته. ليش؟ قال مشان ما نفوت بالتفاصيل. إذا شفته بشارع أنت روح للشارع الثاني ولا تسلم عليه ولا تعايد عليه ولا كذا. هيك صفيان ديننا اليوم. هي الشغلات اللي ملتهين فيها على الواتساب وملتهين فيها على الكذا وملتهين. للأسف الشديد اليوم بيننا وبين كل أبناء الديانات تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، نقطع السطر. هذه الأساس. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر دون ذلك لمن يشاء. هذه حقيقة يا أحبابنا، هذه حقيقة في السنة وفي الكتاب وفي كل شيء. النبي عليه الصلاة والسلام حينما دعا أبو سفيان طول الليل عم بدعيه، وآلاف المقاتلين تحاصر مكة، بس بدهم كلمة لحتى يحرقوا الأخضر واليابس. لا بيضل أبو سفيان ولا أم سفيان ولا سفيان ولا بيضل حدا ولا بيضل مخبر. يعني الموضوع محسوم ومنتهي بالعقل والمنطق والقوة وبكل الأسباب. ومع ذلك النبي يدعوه، النبي داعي إلى الإيمان، داعي إلى الخير، ما له قاتل وفاتح ما له. النبي داعي إلى الإيمان، بده الناس تدخل، بده الناس تعرف الله، بده الناس ترجع إلى الله عز وجل. فضل ينصح أبو سفيان لأذن الصبح. قال له أشهد أن لا إله إلا الله، قال له وأن محمد رسول الله. قال له هي لسه، هي ما عم تنبلع معي لسه، في النفس منها شيء. شو قال له النبي؟ قال له من دخل دار أبو سفيان فهو آمن، اللي بيدخل دار أبي سفيان فهو آمن. فاليوم يا أحبابنا
هذه نقطة البداية، وهذه رحى الطاحون، وهذه مناط الأمر كله، التوحيد ثم التوحيد ثم التوحيد. وصدقوني يا أحبابنا، لو ينتهج الناس هذا النهج للقيت الناس اليوم يعيشون في جنة في الأرض قبل جنة السماء. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. فتحدث الله عن عالم كامل، عن عالم نتلمس منه هيك شذرات بسيطة، هو عالم الملائكة، رغم أن ما ذكر عن الملائكة في القرآن الكريم كثير من الآيات، وكثير من الوصف، وكثير من المهام، وكثير من اللقاءات تمت بين بني الإنسان وبين الملائكة من الأنبياء ومن غير الأنبياء. فالباب مفتوح والملائكة موجودون، وإن كان من أبصرهم قليل، ولكن من استشعر بهم وأحس بهم ليس بالقليل، والباب مفتوح. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. منرد نرجع، أتى أمر الله، من أصدر هذا الأمر؟ الذي أنزل الملائكة بالروح. من أصدر هذا الأمر؟ الذي خلق السماوات والأرض بالحق. فالآيات مترابطة مع بعض البعض، كل آية مع كل آية تعود إلى الأساس الذي انطلقت منه الآيات. فالذي أبرم هذا الأمر والذي حذر بهذا الأمر هو الذي خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فيعني أن الله عز وجل قد خلق السماوات والأرض بحقيقة ثابتة، بحقائق، إن كان علمية، وإن كانت كونية، وإن كانت خلقية، وإن كانت دلالية. فهذا الكون خلق لهدف. هذا الكون خلق لهدف، خلق بحقيقة. وهذا الشيء المضاد للهو، والمضاد للعبث، والمضاد. فحياتنا مو بس بشان هيك نقوم نعيشنا 30 40 50 سنة ونقلي لنا شوية بطاطا ونعملنا تبولة وهذا صليل وركعتين وخلصت الحكاية. لا، هذا عبث. هذا اسمه عبث يا أحبابنا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ وين تفكيركم؟ وين عقلكم؟ وين إدراككم؟ اليوم يا أحبابنا معظم الناس يعيشون في العبثية. يعيشون إيش؟ في العبثية، لأنهم مبتعدين عن حقيقة التوحيد. وهذه العبثية يا أحبابنا تجاوزت مرحلة العبث، أصبحت تذهب بالأعراض، أصبحت تذهب بالعقول، أصبحت تذهب بالإيمان، أصبحت تذهب بالوقت وبالصحة وبالعافية. فالعالم اليوم يعيش في حالة من الآلام النفسية، في حالة من الأمراض والأسقام النفسية. اليوم أصبحنا بالأمراض النفسية بأعلى من درجة الوباء. أصبحنا بالأمراض النفسية بحالة أعلى من درجة الوباء. ولكن مثل ما بيقولوا خلي الطابق مستور. فاليوم هذه الأمراض تنتشر. فخلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فمن يوازي الله عز وجل؟ من هو الذي تحدث عن نفسه وقال أنا من يجرؤ أن يقول أنا الذي خلقت السماوات والأرض؟ من يجرؤ على هذا الأمر؟ لا أحد يجرؤ على هذا الأمر. فسبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فالله حق، وخلقه حق، والسماوات والأرض حق، والقرآن حق، والأنبياء حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والآخرة حق، والحساب حق، والقيامة حق، والجنة حق، والنار حق. فأنت أيها الإنسان مخلوق بين مجموعة من الحقائق، فلا تعيش في الأوهام. فيك تعيش بالأوهام، فيك تنكر كل هذه الحقائق وتتعامى عنها وتعيش بهذه الأوهام، ولكن هذا يعني لفترة بسيطة، لفترة قليلة. فلا تضيع وقتك الثمين في هذه العبثية، وإنما أنفق وقتك الثمين في معرفة طريقك إلى الله سبحانه وتعالى. فهذه الطريق
الموصلة للإيمان، هذه الطريق التي تعرفك بالله الواحد الخالق لهذا الكون، الإله الواحد المستحق للعبادة، الإله الواحد الرافع الخافض المعز المذل المعطي المانع الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام. فهذا اللي مطلوب منا اليوم، مطلوب منك يا أحبابنا، مطلوب منا نساء ورجال وأطفال أن نتعلم في مدرسة الفهم الإلهي حتى نصير مستعدين للجنة، حتى نصير مهيئين للجنة. أعظم شيء في الجنة أن نجتمع بخالقنا، أن ننظر إلى وجه الله عز وجل. فهذا بده تهيئ، هذا بده شغل، ما قضية هيك. والأرض والخلق هي مدرسة لهذا الإعداد. إلا بقى إذا طلعنا عن الطريق والتهينا وانشغلنا عن هذه الأمور، فالتوحيد ثم التوحيد. فالتوحيد يا أحبابنا هو صلاح العقيدة، وهي صلاح الأمر كله، والاعتقاد الصحيح يوصل للعمل الصحيح. شو هو الاعتقاد الصحيح؟ بيوصلك للعمل الصحيح. فإذا اعتقدت بأن الله واحد، فهذا الاعتقاد سيوصلك إلى أن لا تدعو غيره، ولا ترجو غيره، ولا تعبد غيره، ولا تصلي لغيره. هي معناته هذا الاعتقاد الصحيح. فالاعتقاد الصحيح يا أحبابنا من نتائجه إيش؟ من نتائجه هي العمل الصحيح، هذا العمل الذي يوصل إلى هذه الحقيقة أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا أنا فاتقون. اتقوا يا أحبابنا هالأمر، اتقوا هالنار، اتقوا العذاب، اتقوا المخالفة، اتقوا الحيدان عن الطريق. قال اوعى أخي، بدك تمشي بسيارتك على الهاي واي وانت ماشي بسرعة 70-80 مايل، اوعى تنحرف عن الهاي واي، اوعى تنحرف. قال أخي ليش عم بتخوفنا؟ يا حبيبي ما عم خوفك، لأن لا سمح الله إذا طلعت فمعناتها كارثة. معناتها شو؟ معناتها كارثة، معناتها إدمية وتحطيم سيارة وتحطيم عظام، مو تخويف. هي الحقيقة، هي الحقيقة. أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. فكما ذكرنا خلق السماوات والأرض بالحق لحكمة ثابتة ولهدف ثابت، من أجل أن تعرف الله عز وجل، أن تعرف قدرة الله عز وجل، أن تدرك وحدانية الله عز وجل. وكل هذا سيقودك إلى معرفة الله ومحبة الله وعبادة الله، وأن تصبح قمة السعادة صلتك بالله عز وجل. فخلق السماوات والأرض، خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فالله عز وجل ينتقل بنا من خلق السماوات والأرض، وهذا الخلق إذا بدنا نتحدث عنه موسوعات، يعني خلق السماوات والأرض موسوعات لا ينتهي. وليس الحقيقة مجالنا نحن هون أن نتبحر بهذه المواضيع، وإلا لا ننتهي. يعني خلق السماوات والأرض لحالة علم اليوم لا ينتهي. يعني إذا الإنسان اليوم بعد 2000 سنة، 2000 سنة من الميلاد، بعد 2000 سنة هلأ أطلقنا تلسكوب جيمس ويب ليطلع شوي لقدام بس ليطلع شوف شو صاير، بس ليشوف. يعني التلسكوب بده يطلع شو صاير برا، شو في كواكب، شو في نجوم ما لنا وصلانينا، شو في مجرات. هي بعد إيش؟ بعد 2000 سنة جامعات ونحت وعلوم ودراسة. فخلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فينتقل بنا النص القرآني فجأة من هذه السعة، من هذه المساحات الشاسعة والكبيرة، إلى الذرة الصغيرة. ينتقل من المجرة الهائلة والكون والسماوات إلى الذرة البسيطة. خلق الإنسان من نطفة. خلق الإنسان من إيش؟ من نطفة. على رأس الدبوس يجتمع 40 مليون حيوان منوي، على رأس الدبوس 40 مليون مهندس وطبيب وتاجر وعضو مجلس شعب وعضو مجلس نواب ورئيس وزراء وإلى آخر هذه السلسلة من الأنصاب والألقاب. خلق الإنسان من نطفة. كل بني الإنسان، كل بني الإنسان، التقي والفاجر والعاصي والأنبياء والرسل، كل هذه البداية. فإذا هو خصيم
فإذا هو خصيم مبين. يا لطيف يا لطيف. خلق الإنسان من نطفة فصار باحثا، صار عالما بالاصطلاح العلمي، معه PhD، معه دكتوراه، صار بروفيسور، أستاذ ذو كرسي. ليش؟ ليلقي المحاضرات ويثبت ويبرهن أن الله غير موجود. شو العادة؟ أن الله غير موجود. فإذا هو خصيم مبين، فإذا هو خصيم مبين. أوجدوا اليوتيوبات والواتساب والأفلام ونشروا علوم. ليش؟ ليبينوا أن القرآن أساطير الأولين. فإذا هو خصيم مبين، مو بس خصيم، مو بس خصم، واضح العداوة، واضح الكراهية. وخلق الإنسان. شوف يا أحبابنا، شوفوا قال لك خلقتك من ذرة. يعني مو بس ماله مؤمن، مو بس ماله مستقيم، مو بس ماله من أهل التقوى، لا. فإذا هو خصيم مبين. خلقه من نطفة، من ماء مهين، فصار قائد عسكري ونياشين وكذا، بتلاقي هيك منفوخ مثل ديك الحبش و500 شغلة على صدره، فهو يقتل ويبطش ويهتك. فإذا هو خصيم مبين. صار فرعون يذبح الأبناء ويستحيي النساء. فإذا هو خصيم مبين. خلق يعني من شيء تافه، من شيء حقير، من شيء مستهان فيه، لا يبقى. لا قال فإذا هو خصيم مبين. اليوم تلاقي واحد مخرج يضل الشباب، يضل البنات، يغير نظام الكون، يتحالف مع الشيطان. فإذا هو خصيم مبين. اليوم يا أحبابنا سلسلة خصيم مبين في كوكبنا الأرضي والله سلسلة مؤلمة، والله سلسلة مؤلمة. والله إذا أحببنا أن نضع هذه السلسلة، فيها من الجحود، فيها من النكران، فيها من العداوة، فيها من الكره، فيها من عدم الوفاء، فيها من شو بدي أحكي يعني، فيها سلسلة لا تنتهي من الصفات الذميمة. هذه الخصومة البينة لله عز وجل. فهناك قد يكون أب يضل أبنائه فهو خصيم مبين، قد تكون أم تدمر أسرتها فهي خصيبة مبينة، قد يكون تاجر، قد يكون إنسان طبيب عالم أحياء، عوض ما يجي يخدم البشرية بيخترع فيروس بيهلك البشرية. فإذا هو خصيم مبين، يأتي من يتلاعب بأرزاق الناس، يتلاعب بالمال، يتلاعب بالأسواق، بيخلي الغني فقير وبيخلي الفقير معدم. بيجي واحد بيتلاعب بالناس، بيمنعون الوقود، تلاقي الناس قاعدة عم بتموت بالبرد قاعدة. فإذا هو خصيم مبين. لا حول ولا قوة إلا بالله. فيا أحبابنا لا إله إلا الله عكس خصيم مبين. من يؤمن بلا إله إلا الله لا يكون خصيما مبينا. آيات تلو الآيات. ممن أصدر الأمر الله الذي خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. الله الذي خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. رسالة تلو الرسالة، وكل رسالة تحمل حجم لا ينتهي من الحكمة. قال والله أنا ما انتبهت على الكون، ما انتبهت على السماوات، ما انتبهت على الأرض. قال طيب وفي أنفسكم أفلا تبصرون؟ مالك عم تشوف وشك بالمراية؟ مالك عم بتشوف يا خانم وشك بالمراية؟ إذا شوي هيك يعني الجمال تبعنا انهز، بتلاقي الوحدة رح يصير معها بايبولار، يعني حيصير معها اكتئاب ثنائي القطب. طولي بالك يعني اليوم. طيب وهذا الخالق اللي عطانا الجمال، هذا الخالق اللي عطانا العيون الزرق والعيون الشهل والعيون الخضر والعيون العسلي، وعطانا الحواجب وعطانا الرموش وعطانا. قال لا، استخدمت كل هذه الجمال لتكون لله شو هي؟ خصيم مبين، عشان تطلع على المجلات وتفرع حالها وتفرجي جمالها للقاصي والداني وتطلع بالماء. فإذا هو خصيم مبين. وبعد ذلك مثل آخر، يلي ما شفت السماوات والأرض وغفلت عن خلقك. قال والأنعام خلقها لكم، الجمال والبقر والخواريف والجواميس وسلسلة لا تنتهي من هذه. والأنعام خلقها لكم
فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. قال عندك الأغنام والخراف. الخروف تنتفع من صوفه، طبعا صوف الخروف لا يوازي صوف قديش اللي بصنعوا بالمصانع. بتلاقي الكنزة اللي صوف صناعي بتنغسل غسلتين بتلاقيها توسع معك زلمة ثاني، بينما الصوف الحقيقي بضل عندك سنين وأيام، يعني 30 40 50 سنة فرشة الصوف، 40 و50 سنة، مو 40 50 سنة، ونورثها للجيل الثاني. هي الفرشة أخذها من أيام ستي، وهي الفرشة بيجي المنجد بيفتحها بيطالع الصوف وبينكت الصوف وبينغسل الصوف وبيرجع عوض ما يعبي فرشة بيعبي فرشتين، بيعبي المخدات وبيعبي. لكم فيها دفء، تلاقي غير شيء كنزة الصوف بهالشتاء، تلاقي غير شيء الحرام الصوف اللي بتغطوا فيه العالم بيعطيهم هالدفء وبيعطيهم. والله نعم منا يا رب، يا رب تدفي البردانين، يا رب يا رب تدفي البردانين، لأنهم بردوا بظلم الإنسان وبقهر الإنسان لأخيه الإنسان. أما أنت يا رب خلقها لكم فيها دفء ومنافع. شو فيها دفء وفيها منافع؟ بتلاقي البقرة حملت كمان شو جابت لك عجل، ما بكفي عم تعطيك لحم وتعطيك حليب لا، بتجيب لك كمان إيش؟ منافع، تجارة، صار حقها شو؟ مصاري، وفيها كذا. قال ومنها تأكلون. ومنها إيش؟ تأكلون. طيب سؤال يخطر إلى البال، لو وضع في هذه الأنعام أخلاق الوحوش، أخلاق الضباع وأخلاق الأسود، صور يعني مين بيحسن يذبحها؟ مين بيحسن يأكلها؟ مين بيحسن يسيطر عليها؟ يعني ما سمعنا والله خروف هجم على اللحام والله قتل. هلا بيحطوا لك فيلم هيك ضحك تفشكل أو كذا، أما تصور لو كان فيها أخلاق الضباع، لو فيها أخلاق الكلاب، لو فيها أخلاق السباع، لو فيها سم الحيايا أو سم العقارب. شو يا حبابنا، في تصميم إلهي يعني بمنتهى الرقي، كله كرمالك أيها الإنسان. قال تذبح الخروف بتاخذ الصوف تبعه، إيه قالوا بتاكل اللحم تبعه، لك حتى العظام عم تندق وتنطحن وتتساوى ما بعرف شو، لك حتى المقادم، لك مو هيك، لك كمان يعني هي الأكلة الفظيعة بيقول لك شو والله في سجقات. شو السجقات يعني؟ ولا الأبوات ولا الحفات، يعني كل الخروف ما بيخلي البني آدم منه شيء على الإطلاق. مين اللي أعطاك المائدة الإلهية؟ والله المطعم الفلاني بيساوي لك سجقات. مين خلق لك الخروف وصمم لك الخروف وجعل لك يا بهذا الخلق؟ قال أيها الإنسان غفلت عن السماوات والأرض، وأيها الإنسان غفلت عن خلقك من نطفة. قال كمان غفلت عن طعامك اليومي. قال لبن مصفى. من وين اللبن مصفى؟ قال جبنة حلوم وجبنة صفراء من وين الجبنة كلياتها اجت؟ قال حليب مع النسكافيه وحليب بلا نسكافيه وحليب ورز بحليب. مو كله هذا. ومنها تأكلون، مو كله من حليبة ومو كله من لبنة ومو كله من أجبانة، وبتعمل سمنة وبتعمل قشطة وبتعمل قريشة وبتعمل إلى نهاية السلسلة. يعني قال أخي أنت لأنك جاي من بلاد فيها، لا ما شاء الله، يعني هالبلاد كان الأوروبية ولا الأمريكية فيها خيرات كتير، كل شيء الحمد لله مو ناقص شيء، كله من أتم أبدا، يعني ما في شيء ناقص. ومنها تأكلون. فهذا الأمر أضف إلى كذلك يعني أن الله قد خلقها بروح القطيع. تلاقي الأغنام بروح القطيع، بتلاقيها جاي مع بعض البعض، لما بتطلع فيها للرعي بتضل كلها مع بعضها. بينما تصور لو فيها الكلاب شخصيته فردية ما بتجتمع، تلاقي 2 3 أما أكثر بهم، فتصور بدك تطلع ترعى فيهم فكلياتهم راحوا انتشروا وراحوا. هلا ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. قال لما تريحون يعني تعودون بهم إلى مقراتهم، إلى اسطبلاتهم، إلى أماكن تجمعاتهم. فكتير بالأرياف تلاقي منظر ومشهد جميل حينما تعود هاي القطعان من الرعي إلى إيش؟ إلى مراكزها، وقد امتلأت
بالطعام وقد امتلأت بالحليب بس بدها ترجع بتلاقيها. ففيها جمال حين تروحون وحين تسرحون وكذلك حين تنطلق. لاحظوا يا أحبابنا الحكمة الإلهية والجمالية بالنص القرآني أنه قدم لك حين تريحون على حين تسرحون. مثل ما قلنا، مع أنه المفروض تريحون بعد. أول شيء بيطلعوا بيرعوا بيسرحوا بيرجعوا بيريحوا، فهون لا، ذكر لك حين تريحون قبل. ليش؟ قال لأن فيها هدوء للنفس. أنت اطمأنيت على القطيع وهو راجع وقد امتلأ بالطعام وقد امتلأ بالحليب وقد امتلأ بالخير، بينما لما بده يطلع يسرح بتكون خايف يتعرض لخطر، خايف يتعرض لشيء، خايف يتعرض. فلذلك قدم لك إيش؟ حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحملوا أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. كمان شو منحمل عليها؟ منحمل على الجمال ومنحمل على التواء ومنحمله كمان نفلح على البقرة، ما بيكفي يعني حليب، ما بيكفي عجل وما بيكفي لحم، كمان التور للحراتة وللفلاحة ولا حمل الأثقال على الجمال. إن ربكم لرؤوف رحيم. الله رؤوف رحيم. الإنسان الجاهل مهما أخذ من شهادات، الإنسان الجاهل مهما أصبح معه من المناصب ومن الأموال ومن الألقاب، فإذا هو خصيم مبين، إذا لم يمشي على منهج الله في الرحمة، لم يمشي على منهج الله في الإخاء الإنساني وفي محبة أخيه الإنسان، لم يمشي على منهاج الله في إرادته الخير لكل من حوله من الخلق، فهذه تعاليم مدرسة السماء. هذه تعاليم مدرسة السماء أوجدها وأبدعها ربكم الرؤوف الرحيم. إن ربكم لرؤوف رحيم. مو بس رؤوف الرأفة. والله واحد بيحتار يعني رحيم بترجمة، أما الرؤوف كيف الرأفة هي خليط بين اللطف وبين العطف وبين الحب وكل ما بعض. قال إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. نعمة إثر نعمة إثر نعمة، نعمة إثر نعمة إثر نعمة. قال لك خلق السماوات، قال ما انتبهنا، قال خلقك إلك، قال هي مرة بالعمر ولدنا ونسينا، قال طعامك وأكلك وشربك كل يوم عم تفطر عم تغدى عم تتعشى. قال والله يا أخي المطعم الفلاني لا يعلى عليه، والله فلانة بتساوي طيب منيح، عم تشتغل لك بالأكل ساعتين 3. طيب لحتى انخلق هالحيوان قديش أكل وقت، لحتى انبنى هاللحم وانبنى هالعضلات وانبنت قديش أكلت وقت، لطلعت هالنجاصة قديش أكلت وقت، لطلعت هالرمانة، لطلعت هالتفاحة، كله من وين هذا يا أحبابنا؟ كله من هارفارد، من ستانفورد، من وزارة الزراعة والإصلاح الزراعي. من وين كله هذا؟ هذا كله من ربكم الرؤوف الرحيم. إن ربكم لرؤوف رحيم. لذلك يا أحبابنا، لذلك علينا أن ندخل مدرسة لا إله إلا الله. هذه مدرسة علم، مدرسة بحث، مدرسة فهم، وبعد ذلك بعد العلم والفهم والبحث هي مدرسة إيمان، وبعد ذلك هي مدرسة ذكر ومدرسة محبة ومدرسة إدراك ومدرسة شعور. بتصير بتشعر أنت بلا إله إلا الله، بتصير بحس بلا إله إلا الله، بتصير حياتك ووجودك لا إله إلا الله. فتنتقل بعد ذلك إلى أن تصبح مدرسة يقين، فتطمئن نفسك وتخشع جوارحك وتكون حياتك هي مدرسة لتعليم الخلق، هي مدرسة لبذل النور والعطاء، وتكون آخرتك يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فالله الذي أنزل الملائكة بالروح لتنذر الخلق كلهم أنه لا إله إلا الله، هو الذي خلق السماوات والأرض، هو الذي خلق الإنسان من نطفة،
هو الذي خلق لكم الأنعام وما فيها من دفء ومنافع وطعام وشراب وجمال، وهو الذي خلق لكم الخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة، ويخلق ما لا تعلمون. فحري بنا أن نتنبه إلى أنه أتى أمر الله، فلنرجع إلى الله توبة، فلنرجع إلى الله إنابة، فلنرجع إلى الله ذكر ومحبة، فلنرجع إلى الله علم وتعلم وتعليم، فلنرجع إلى الله إخاء بين بني الإنسان، فنتقرب إلى الله بخدمة أخينا الإنسان، نتقرب إلى الله بمحبة أخينا الإنسان، ولنخرج ما استطعنا إلى ذلك من سبيل من قائمة فإذا هو خصيب مبين. إياك وإياك أن تكون من أصحاب هذه القائمة، ولو بجزء بسيط، ولو ب10%، ولو ب5%. إياك ابتعد عن قائمة خصيم مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وأرواح المؤمنين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا يا إلهنا يا مولانا من الغافلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، واجعلنا اللهم هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين، واهد بنا إلى صراطك المستقيم يا رب، واهد خلقك أجمعين. وإذا أردت بعبادك فتنة فنجنا غير مفتونين يا رب العالمين. يا رجاء السائلين، اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وأرواح المؤمنين. الفاتحة.